بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بالسنة يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. هذه الآيات آخر سورة قاف، هذه السورة التي فيها هذه المواعظ البليغة والتي كان النبي يحرص صلوات الله وسلامه عليه أن يخطب بها في كل جمعة، كما جاء في حديث أم هشام بنت حارثة رضي الله تعالى عنها تقول: ما أخذت قاف والقرآن المجيد، يعني ما حفظتها إلا من فم رسول الله صلى الله عليه وسلم مما يخطب بها يعني كل جمعة. وكان تنورنا وتنور رسول الله واحدا 2 أو 1.5 سنة، يعني أنهم كانوا يشتركون في التنور، فكانت تسمع خطبة النبي وهي يعني في بيتها تقول: أنا حفظت قاف والقرآن المجيد من فم النبي صلوات الله وسلامه عليه. فهذه السورة التي اشتملت على هذه المواعظ العظيمة، في آخر السورة الله يذكر هؤلاء المعاندين المكذبين، قال: وكم أهلكنا قبلهم من قرن، كم كثيرا ما أهلك الله تبارك وتعالى قرون ذكرها الأمم التي أهلكها الله تبارك وتعالى قبلهم، قبل قريش، قبل العرب، هم أشد منهم بطشا كانوا أقوى منهم وأشد بطش يعني بأعدائهم، والذي يبطش بأعدائه له بطش بعدوه، هذا دليل على قوته ومنعته جيشه وعدده وعدده. فنقبوا في البلاد هل من محيص، يعني هل كان لهؤلاء محيص؟ كانوا نقبوا بالبلاد، دخلوا في أطرافها وحفروا الأرض وأشادوا وبنوا. هل من محيص؟ هل كان لهؤلاء حيصة؟ استطاع هؤلاء أن يحيصوا وأن يبتعدوا عن العذاب عندما جاءهم عذاب الله تبارك وتعالى، أم أن الله جمعهم في هذا العذاب واستأصلهم ودمرهم سبحانه وتعالى؟ هل من محيص؟ إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب. إن في ذلك فيما ذكر الله تبارك وتعالى في هذه السورة من التذكير بمصارع الغابرين هؤلاء، وكذلك ما ذكره عن المصير الذي والمؤد الذي سيصله الكافر والمؤمن، هذا ذكرى لمن كان له قلب يعي، أو ألقى السمع وهو شهيد، أو ألقى سمعه وهو حاضر، ليس يلقي سمعه وقلبه شارد بعيد، لا، بل لابد أن يكون حاضرا للسمع، فهذا الذي قد يستفيد. قال جل وعلا: ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. هذا يقول الله تبارك وتعالى لهؤلاء الذين يستبعدون البعث والنشور أن الله قد خلق ما هو أعظم من البعث والنشور. إذا كانت البعث والنشور هذا أمر يعني يرونه أنه صعب وكبير، فلينظروا إلى خلق الله تبارك وتعالى للسماوات والأرض، وأن الله تبارك وتعالى خلقها وهي أعظم من خلق الإنسان ولم يتعبه هذا ولم يثقله. ولقد خلقنا السماوات والأرض، يقسم سبحانه وتعالى ويؤكد بأنه قد خلق السماوات والأرض، خلقها من العدم وخلقها تقديرا. الخلق يشمل معنيين:
المعنى اللي هو الإيجاد من العدم، وكذلك تقديرها، وضع كل يعني جزء من هذه الأجزاء، أجزاء السماوات والأرض، في مكانه، وأعطاه قدره ونظامه وإحكامه ومساره. فهذا كله في خلق الله. ولقد خلقنا السماوات العلى السبع وما فوقها والأرض التي نحن عليها وما بينهما من نجوم، شموس، أقمار، كواكب، مجرات، خلق في 6 أيام من أيام الله تبارك وتعالى، 6 أيام من أيامه جل وعلا، وما مسنا من لغوب. المس أدنى، يعني أدنى اللمس من لغوب. اللغوب التعب والمشقة. فإن الله تبارك وتعالى خلق هذا الخلق العظيم الذي لا يستطيع البشر أن يدركوا، لا البشر ولا غير البشر، أن يدركوا أبعادا له ويدركوا نهاية. فارجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد بنينا السماء الدنيا بآية وإنا لموسعون، فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. فهذا أمر لليوم البشر لا يعرفون مع تقدم علومهم نهاية لهذا الكون. فهذا الكون العظيم والبناء الهائل العظيم، يقول الله تبارك وتعالى قد خلقناه وما في هذه الأيام وما مسنا من لغوب. هذا أولا إثبات قدرة الرب تبارك وتعالى على الخلق، وأنه لا يتعبه ولا يثقله يعني الخلق، كما قال سبحانه وتعالى الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض. كرسي يسع كل السماوات والأرض، هي عبارة السماوات والأرض في الكرسي كحلقة في فلا، ولا يؤوده حفظهما. يؤوده يتعبه، يثقله، يكرثه. حفظهما حفظ السماوات والأرض سبحانه وتعالى، وهو العلي العظيم جل وعلا. فمن يعلم هذا، والعرب كانت تعلم بأن الله هو خالق السماوات والأرض. طب إذا ما دمت أنهم تقرون بأن الله خالق السماوات والأرض وهي بهذا الفخامة والضخامة والبناء والإحكام والقوة، وهي لا شك أكبر من خلق الناس. الناس خلق الله تبارك وتعالى للناس. الناس ما الناس ذرة في مقابل هذا المحيط اللانهائي من الخلق. هذا الإنسان ذرة، لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس فأعظم. فإذا لماذا تستصعبون على الله تبارك وتعالى وتستعظمون عليه جل وعلا أن يعيدكم مرة ثانية وتقولون هذا صعب لا يمكن إعادته، والحال أن الله تبارك وتعالى هذا خلقه. كذلك في قول الله تبارك وتعالى بأنه خلق السماوات والأرض في 6 أيام، وأنه سبحانه وتعالى لم يصيبه تعب من هذا وما مسنا من لغوب، رد على اليهود الذين كذبوا على الله وافتروا على الله تبارك وتعالى وقالوا إن الله خلق الخلق في 6 أيام ثم استراح في اليوم السابع الذي عمل خالقا، كما ذكروا هذا ودونوه في أسفار التوراة التي بين أيديهم لليوم، بل في أول أسفارها، أول سفر من سفر التكوين: ثم استراح الخالق من يوم السبت من عمله الذي عمل خالقا وبارك هذا اليوم، وأنه من أجل ذلك أمر اليهود أن يثبتوا في هذا اليوم اللي هو يوم السبت، يثبتوا فيه ما يعمل فيه عمل الدنيا وينقطعوا لعمل العبادة. ولذلك لأن الله عظم هذا اليوم بأنه جعله يوم راحته، فيوم راحة عند الله، وبالتالي هو يوم ينبغي أن يكون يوم راحة للناس ليستريحوا من عمل الدنيا ويتفرغوا لعمل الآخرة. كذبوا على الله، هذا من كذب على الله تبارك وتعالى وافتراء عليه سبحانه وتعالى. فإن الله لا يتعبه الخلق سبحانه وتعالى، إنما أمرنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون، إنما بالأمر الإلهي، بمجرد الأمر الإلهي. فالله لا يتعبه يعني أمر سبحانه وتعالى، لا يتعبه خلق. ولقد خلقنا السماوات والأرض
وما بينهما في 6 أيام وما مسنا أدنى مسيس من لغوب. ثم قال جل وعلا فاصبر على ما يقولون. حبس النفس، الصبر حبس النفس على المكروه. يعني هذا إرشاد من الله وتوجيه لرسوله صلى الله عليه وسلم أن يصبر على ما يقولون، ما يقوله هؤلاء الكفار. والكفار يقولون مقالات عظيمة يعني مما تشق على النفس، تكذيبهم للبعث وللنشور، وأنه لن يكون، وأن الله لن يفعل هذا، وما يقولون من الشرك بالله تبارك وتعالى، عبادتهم الملائكة، عبادتهم الأوثان والأصنام، كذلك ما يقولونه للرسول: أنت كذاب، أنت كاهن، أنت ساحر، أنت أتيت لك نية ولك مقصد في هذا الأمر. كلام في غاية طبعا الشدة تحمله على النبي صلوات الله وسلامه عليه، تكذيبه وتكذيب الله تبارك وتعالى والمعاندة. فاصبر على ما يقولون، على الذي يقول هؤلاء المجرمون الأفاكون. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. توجيه من الله تبارك وتعالى رسوله بالصبر على مقالات الكفر التي يقولونها، وتوجيه له إلى اللجوء إلى الله تبارك وتعالى وعبادة الله تبارك وتعالى. وسبح بحمد ربك. التسبيح يعني والحمد مع بعض. سبح حال كونك يعني متلبسا بحمد الله تبارك وتعالى. الحمد إثبات المحامد لله تبارك وتعالى، الله يحمد لذاته، لصفاته، لأفعاله، لإنعامه، لإفضاله سبحانه وتعالى. كل أعماله خير، كل قضائه خير سبحانه وتعالى، وكل صفاته حسنى، وكل أسمائه حسنى سبحانه وتعالى. ثم يسبح، ينزه عن كل نقص سبحانه وتعالى، عن كل نقص ما لا يعتبره سبحانه، لا يأتيه نقص بيد. فهو الحي القيوم الذي لا تأخذه سنة ولا نوم، لا ينام، لا يسفو، لا يغفل، لا يظلم سبحانه وتعالى. فهو ديت. وكذلك منزه عن الشريك والند والمثيل والنظير. تعالى الله تبارك وتعالى أن يكون له مشابه، نظير، ند ينادده يعانده، لا، بل كل خلقه تحت أمره وقهره سبحانه وتعالى. فهو القاهر فوق عباده. ويرسل عليكم حفظ ملائكته يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون. سماواته وعرشه وكرسيه تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن، والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. فكل خلقه يخاف، مسلم له خائف منه، مسلم له طوعا أو كره. يا هو بطائع إسلام أهل الإيمان وإسلام الملائكة، يا إما رغما عنه بالكره اللي هو إسلام الكافر. فالكافر مسلم لله تبارك وتعالى رغما عنه. فغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات ومن في الأرض طوعا وكره. مسلم له يعني منقاد لأمره، ما يقدر يفعل شيء به، كله في أمر الله. قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه، من نطفة خلقه فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء انشره. فكل أحواله إنما هو بالأمر الكوني القهري له، لله تبارك وتعالى. يخلق بدون أن يخلق رغما عنه، ويتكون في بطن أمه، ويسر الله تبارك وتعالى السبيل ليخرج من بطن أمه ويشيب ويكبر، ثم بعد ذلك يبلغ ما كتب الله له من العمر، ثم يقبره الله تبارك وتعالى فيحكم عليه بالموت ويوضع في القبر. يضعه أعز الناس عنده. الذي يقبر الإنسان يكون أحيانا أعز الناس، أبناؤه، إخوانه، أهله، زوجته التي تضعه في هذا الصندوق وتغلقه عليه وتقفله بالتراب عليه، وأصدقائه يحثون عليه التراب، ثم أماته فأقبره. وإذا هذا القبر الكريم، والقبر قد يكون أشر من هذا، يلقى إلقاء وتتناثر، يعني يتناثر لحمه في كل مكان، ويأخذ كل من يأخذ قطعة من لحمه. الطير يأخذ لحمه، الأسماك تأخذ لحمه، الريح تذرو فيها، يقبره.
ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء انشره كلا لما يقضي ما أمره. فكيف الإنسان؟ الله تبارك وتعالى هو القاهر فوق عباده سبحانه وتعالى، وهو الذي أسلم له كل خلقه، كل خلق الله تبارك وتعالى مسلم له. فتسبيح بحمد الله قال وسبح بحمده، سبح بحمده، نزه عن كل ما يليق به، ينزه عن الولد، الند، الشريك، النظير، المعاند. وسبح بحمده أنه هو الرب الإله الرحمن الرحيم الغفور الودود السميع الذي له الأسماء الحسنى سبحانه وتعالى. وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، وقتان هذه من أشرف أوقات النهار والليل، فيها تغيير. قبل طلوع الشمس آية من آيات الله تبارك وتعالى، وقبل طلوعها عندما ينفجر النور يذهب ظلام الليل ويأتي نور النهار، آية من آيات الله تبارك وتعالى. وقد شرع الله تبارك وتعالى لنا فيها صلاة، شرع لأهل الإيمان صلاة، وهي صلاة الفجر من أشرف الصلوات من أعلاها في هذا الوقت العظيم الذي تتبدى فيه آيات الله تبارك وتعالى. تغير هذا المنظر هذا الكلي للأرض يتغير. انظر الجيش الظلام ينسحب، ثم يأتي هذا جيش النور يأتي. فهنا مجال ووقت لتذكر الله تبارك وتعالى. اللهم إن هذا إدبار ليلك وإقبال نهارك، هذا إقبال النهار وهذا إدبار الليل، الليل لله النهار لله، آية من آيات الله تبارك وتعالى. قبل طلوع الشمس، والشمس آية، عندما تطلع الشمس آية، هذه الآية العظيمة من آيات الله تبارك وتعالى. وقبل الغروب، صلاة العصر أيضا شرع الله تبارك وتعالى لنا في هذا الوقت قبل الغروب آية من آيات الله، إدبار النهار، إقبال الليل. يقبل الليل للنفس الذي تعبت في النهار حتى ترتاح، آية من آيات الله في سكونه في برودته. ذهب النهار الذي هو وقت الشغل والعمل، آية من آيات الله تبارك وتعالى. وقبل الغروب، غروب الشمس. وقد شرع الله تبارك وتعالى لنا هاتين الصلاتين العظيمتين، أعظم صلاتين من الصلوات الخمس، وفيهما يقول النبي من صلى البردين دخل الجنة، العصر والمغرب. وقال يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار فيعرج الذين باتوا فيكم فيسألهم ربهم كيف تركتم عبادي، يقول رب أتيناهم وهم يصلون وتركناهم وهم يصلون. الله، شهادة عظيمة من الملائكة لأهل الصلاة، لمن يحافظ على صلاة الفجر وصلاة. يقول احنا يا رب جيناهم وهم في الصلاة وتركناهم وهم في الصلاة، فهذه كن شهادة لهم، لمن حضر صلاة العصر وصلاة الصبح. وقد قال صلى الله عليه وسلم جنتان من ذهب آنيتهما وما فيهما، الأواني والتي فيها وهي مبنية من الذهب، وما بين القوم الذين يسكنون في هذه الجنة، في هذه المدينة العظيمة، مدينة الجنة، مدنها قصورها وأوانيها اللي كلها من الذهب، ما بين القوم وبين أن يروا ربهم إلا رداء الكبرياء على وجهه في جنة عدن. إذا رفع الله تبارك وتعالى رداء الكبرياء عن وجهه رأوا ربهم سبحانه وتعالى. أي نعيم، أي سمو، أي رفعة هذا. ثم يقول النبي فإن استطعتم ألا تغلبوا على صلاة قبل طلوع الشمس وصلاة قبل غروبها فافعلوا. هذا الطريق إلى هذه المنزلة، إلى أن تكون في الجنة، جنة الذهب هذه التي هي آنية، جنتان من ذهب آنيتهما وما فيهما، والقوم فقط ليس بينهم وبين رؤية ربهم سبحانه وتعالى إلا رداء الكبرياء على وجهه في جنة عدن. فإن استطعتم ألا تغلبوا على صلاة قبل طلوع الشمس وصلاة قبل غروبها فافعلوا. وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. الله، انظر توجيه الله تبارك وتعالى لرسوله، إن هنا هذا العز وهذا التمكين وهذه السعادة وهذه. اترك هؤلاء المجرمين، اترك هؤلاء، فاصبر على ما يقولون. وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبح وأدبار السجود.
سبحه من الليل. ومن الليل الله تبارك وتعالى شرع لنا صلاتين: صلاة المغرب التي هي في أول الليل، وصلاة العشاء كذلك التي بعد مضي جزء من الليل أو مجيء سواد الليل. والنبي كان يصلي في أول وقتها صلوات الله وسلامه عليه: ومن الليل فسبح وأدبار السجود. سبح ربك كذلك أدبار السجود، بعد السجود، بعد الصلوات. وكان النبي شرع لنا الذكر في أدبار الصلوات صلوات الله وسلم، أن يقول العبد سبحان الله والحمد لله والله أكبر 33 أي 99، ثم يقول تمام 100: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وقال النبي: من قال في دبر كل صلاة هذه الذكر في دبر كل صلاة غفرت ذنوبه وإن كانت مثل زبد البحر. وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. واستمع أمر الله تبارك وتعالى: يوم ينادي المنادي من مكان قريب. قل لهم هذا واخبرهم بهذا، أن المنادي سينادي من مكان قريب. يسمعون النداء هذا، ما هو ينادي، نعم سينادي من السماء، إسرافيل ينفخ في الصور، لكن خلاص يسمع الصيحة وكأنها خلاص يسمع الصيحة في أذنه. يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق. الصيحة الثانية هذه صيحة الملك بالحق الثابت يوم القيامة، حق أن هذا خلاص، هذا وقت القيام، قوموا. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. زجرة واحدة الملك يصيح فيهم صيحة، فإذا هم، إذا الفجائية هم الناس من قبورهم بالساهرة بوجه الأرض. يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. هذا اليوم هو يوم الخروج من القبور للقاء الله تبارك وتعالى، خلاص ذلك يوم الخروج. ثم قال جل وعلا: إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. إخبار في تذكير عظيم من الله تبارك وتعالى للعباد. إنا الله سبحانه وتعالى، نحن تأكيد للضمير بتأكيد آخر حتى يعلم أن هذا إلى الله وحده ليس إلى غيره سبحانه وتعالى. إنا نحن الله نحيي ونميت. نحيي الخلق، كل هذه الأحياء الذين أحياهم الله تبارك وتعالى، حياة الخلق كلها الله الذي أحياهم. والله يقول: كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم، ما كنتم شيء، أحيانا الله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. إنا نحن نحيي ونميت، الذي يميت والله تبارك وتعالى، ويموت كل ميت رغما عنه، رغما عن أنفه يموت. وإلينا المصير، إلينا لا إلى غيرنا. المصير رجوع العباد، مصير العباد ورجوعهم في النهاية إلى الله تبارك وتعالى لا إلى غيره. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. إياب الخلق ورجوع الخلق إلى الله تبارك وتعالى، وحسابهم على الله جل وعلا لا إلى غيره. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. يوم تتشقق الأرض عنهم، عن هؤلاء الموتى الذين كانوا في بطنها، سراعا في غاية السرعة. بمجرد النفخ في الصور إذا الأرض تنشق وإذا هم خارجون منها مكتملون مبنيون جاهزون. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. هذا الحشر الذي يستبعده الكفار ويرون أنه أمر بعيد، لا يمكن أن يكون. الله يقول علينا، على الله سبحانه وتعالى يسير، سهل، ما في أي صعوبة على الله تبارك وتعالى. كما قال جل وعلا: فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. إنما أمرنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه، قال: من يحيي العظام وهي رميم، قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم، الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون، أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم، بلى
وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. إنما أمره يعني شأن الله تبارك وتعالى أنه إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، فلا يتعبه ولا يكرثه ولا يشق عليه سبحانه وتعالى فعل أمر ما. فهذا إخراج الموتى كل الموتى من قبورهم أمر يسير على الله تبارك وتعالى سهل. زجرة واحدة، نفخة واحدة من الصور بأمر الله تبارك وتعالى يكون ما أراده الله تبارك وتعالى وما شاء. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. ثم قال جل وعلا نحن أعلم بما يقولون. فلا تبتئس. هذا تطمين للنبي صلوات الله وسلامه عليه، وبيان أن كل ما يقولونه من الإجرام والكفر والعناد وسب الرسول وتكذيبه كله عند الله تبارك وتعالى، والله أعلم به سبحانه وتعالى. وذلك أن النبي قد يعلم من مقالاتهم ما يسمعه وما ينقل إليه، لكن ما يسرونه وما يقولونه بينهم لا يعلمه النبي. الله أعلم بكل أقوالهم سبحانه وتعالى. يعني كل ما يقوله هؤلاء المجرمون من التكذيب والعناد والتهديد والوعيد وما يدبرونه يعني للنبي كله عند الله تبارك وتعالى. نحن أعلم بما يقولون. وهذا يجعل النبي يسلم أمره لله تبارك وتعالى، وأن شأن هؤلاء أعداؤه شأنهم عند الله تبارك وتعالى. وما أنت عليهم بجبار. أنت لم يرسلك الله تبارك وتعالى جبار عليهم. جبار اللي هو القاهر القائم بالأمر الذي يلجئهم إلجاء إلى ما يريد ويجبرهم بالأمر وينفذ إرادته فيهم كما يشاء. ما أنت عليهم بجبار، ما أرسلك الله تبارك وتعالى. كما قال أيضا الله تبارك وتعالى رسول وما أنت عليهم بمسيطر. لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. وقال له وما أنت عليهم بوكيل. فالله لم يوكل الرسول على الناس ليتولى هو شؤونهم فيحاسبهم في الدنيا والآخرة على أعمالهم أو يجبرهم على يعني الطاعة، بل هذا الأمر كله إلى الله تبارك وتعالى. بل هدايتهم وضلالهم إنما هو إلى الله تبارك وتعالى. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. فالهدى والضلال كله إلى الله تبارك وتعالى. والعقوبة كذلك، عقوبتهم على فعلهم عند الله تبارك وتعالى. حسابهم في الدنيا والآخرة إنما إلى الله تبارك وتعالى. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين. فحتى حساب العقوبة ما هي بيد النبي صلى الله عليه وسلم، وكل الأنبياء لم تكن عقوبة أقوامهم بأيديهم، وإنما هي بيد الرب تبارك وتعالى. وما أنت عليهم بجبار، من تلجئهم وتجبرهم وتقهرهم على يعني الطاعة جبر، لا، أنت فقط مبلغ لهم. النبي أرسل رسله مبلغين ومنذرين، إن عليك إلا البلاغ وما على الرسول إلا البلاغ. وما أنت عليهم بجبار. إذن ما مهمتك؟ فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. ذكر بالقرآن، هذا المنزل، والقرآن نزل للذكرى، من يخاف وعيد. وذلك أن هذا الذي يستفيد بالذكر، وإن كان القرآن ذكرى للعالمين كلهم لكن لا يستفيد به إلا من يخاف وعيد الله تبارك وتعالى، فهذا هو الذي يتذكر وهو الذي تفيده الذكرى. وأما الآخرون فإنهم لا يفيدهم هذا. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. حصر الله تبارك وتعالى الذكرى في من يخاف الوعيد، أن هذا الذي سيتذكر إنما يتذكر من يخشى. فالذي يخشى الله هو الذي سيتذكر ويتجنبها الأشقى الذي يصل النار الكبرى. فالأشقى الذي كتب الله النار فإنه لا يستفيد بهذا القرآن. فهذا القرآن هدى وشفاء لأهل الهداية لمن هداهم الله تبارك وتعالى، وأما أهل الضلال فهو عليهم عمى. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقد قام النبي صلى الله عليه وسلم تذكيرا بهذا القرآن العظيم المذكر الذي أرسله الله تبارك وتعالى ذكرى وعظة للعالمين. قام به النبي صلوات الله وسلامه عليه، كان يخطب به يتكلم به. وقد مضى يعني في حديث أم هشام رضي الله تعالى عنها تقول أنا حفظت سورة قاف، هذه السورة، من فم النبي صلى الله عليه وسلم، كان يخطب بها كل جمعة.
صلوات الله والسلام عليه. سورة قاف هي أول المفصل، وكان السلف رضوان الله عليهم يقسمون القرآن، أوراد القرآن، أحزاب القرآن، يعني 7 على حسب الأسبوع. الثلاث سور الأول البقرة والنساء وآل عمران، و5 بعدها، و7 و9 و11 و13، وجزء المفصل اللي هو هذا الذي يبدأ بقاف وينتهي بسورة الناس. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من عباده الصالحين المؤمنين. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.